أشم رائحة شهية اليوم. وأنا أيضا. ترى ماذا يكون في الطعام؟ خمن، ما هو طعام اليوم؟ يترى لي بأنها رائحة لحم الدجاج المقلي. لا، بل أرى أنها رائحة أرز باللحم. سنرى عندما يحضر الطعام أينا أصاب في التخمين. ها هو الطعام قد حضر. إنه أرز باللحم كما قلت. لقد أصبت في التخمين. نعم، لدي حاسة الشم قوية الحمد لله. والآن أطلب الصحن المليء بالأرز. جيد، سأطلب. ما شاء الله، لم أذق أرزا ألذ من هذا. جزى الله الطباخ، فقد أحسن وأجاد الطبخ. الحمد لله الذي يرزقنا كل هذه النعمة من غير حول ولا قوة. كل مزيدا. لماذا توقفت من الأكل؟ خصصت باللقمة فاطلب الماء. يا صاحب الماء، هات الماء بسرعة.